احنا لاعبنا العراقي بس صارت عنده بيت وسيارة بطل. اي والله. اي ذول المحترفين. محترفين. اي محترفين، احنا مو محترفين. ما عندنا احتراف. والله ما عندنا احتراف، احنا هواة. اللاعبين دوري وهاي، وهو حتى منتخب هواة. اي ما عندنا احتراف احنا. احنا شنو الاحتراف؟ الاحتراف انت لازم تاكل بوقت، تنام بوقت، تتمرن صبح وعصر. كل شيء موفر لك، مبالغك موجودة، ما الحالة النفسية. طبعا حتى دكتور نفساني يجوز يخلونه. طبعا. احنا اذا لاعب مثلا تجيب له يقول لك شنو مخبل؟ يقول لك مخبل. اي هسه اي شخص هسه ترى ماكو واحد ما يحتاج الدكتور النفساني. طبعا. بس من تروح يقول لك انت بيك شيء. وهذا غلط.